Je m'excuse pour cette rupture اللي وقعت لأن راك عارفين j'ai essayé de يعني pour être sincère, j'ai essayé de chercher un crack ولكن j'ai rien trouvé sur internet pour هذا logiciel. Allez, Monsieur, ضبطينه مزيان. وي بنتي شكون معايا بعدا؟ كوثر ياك؟ وس... وي وست الفلسفة داك اللي حضرنا معاها حصة ساعتين وما تقطعش لينا. ياك شكون وي شكون و... فهمن؟ وسيدي سمير بورزيق. ونشوف ساعتين كاملة كونتينيو. ساعتين. Je vais chercher. واش sur PC ولا sur téléphone عندها؟ ما عرفتوش. ما عرفتش. دابا نشوف ياك ما عرفت ياك ما شريته لان دونك راه كاينين دي زوفر بايون جو سي با. انا جي ما عرفتش. cherché sincèrement j'ai cherché ولكن ما لقيتش ولكن je vais revoir d'accord. داكوغ. Yalla, très bien. Pas de problème. Voilà, une seconde, c'est rien. Shukran, shukran jazilan lakum. Merci beaucoup. On va revenir, s'il vous plaît. Donc, là, thermodynamique, le déplacement اللي كيوقع ولا la norme, ما عرفتش كيكون ما كيكونش une distance, كيكون une كيتعبر en Celsius ou bien en Fahrenheit. Ça veut dire عارفين هذه الوحدة هذه Fahrenheit ou bien سيليسيوس. هي باش كيتعبر داك لا نورم ولا داك لا ميزور ديال داك الديبلاسمون اللي وقع. بالنسبه لا فيتيس لو فيكتور فيتيس حتى هو كذلك لو ديبلاسمون اللي او لو شونجمون دو فيتيس اللي كيوقع من اون بوزيسيون لواحد لا بوزيسيون راه كيتعبر بفي. دونك الوحده ديال لا نورم ماشي بالضروره ديما تكون سنتيمتر ولا المتر اتونسيون. دونك تقدر تكون متر بار سكوند ou bien تقدر تكون اون سيليسيوس ou bien en mètre carré par seconde اللي هي l'accélération. داكوغ. المهم هادشي دونك ما غاديش ندخل اون ديتاي. هادشي غادي تقراوه في الفيزيك ولا اون جينيرال ولكن مزيان الواحد يكون عارف هاد لي زانفورماسيون. داكوغ فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للفيكتور. نرجعوا لا لوسون ديالتنا باش ما نضيعوش الوقت. اسمحوا لي عفاك بلاتي نحيد هاد الميكرو بور تو الموند صافي باش ما يكونش هذاك البرويتاج. Alors, on appelle vecteur somme, d'abord on définit la somme. Ah, d'accord. La somme, pourquoi on a besoin de définir la somme? Parce que la somme, pour les nombres. Donc, on a la somme autrement. D'accord? La somme, il se définit par deux méthodes. La somme de deux vecteurs, il se définit donc soit en utilisant la relation de Charles. Pourquoi je caractérise la relation de Charles? Mais qui dit deux vecteurs qui n'ont pas la même origine. d'accord. في هذه الحالة هذه دونك المتجهة AB زائد المتجهة BC كتساوي المتجهة AC. D'accord. ملي كيكون عندهم لا ميم اوريجين اون utilise la règle du parallélogramme خاصية او قاعدة المتوازي الأضلاع. Ça veut dire donc نتوما عندكم لو شوا. راه هادشي راه دونك vous avez le choix باش انكم ديروا لا somme ديال لي دو. Je vais vous montrer comment. دابا عندي un vecteur comme ça et un vecteur مثلا لان ماشي بالضروره يقدروا يكونوا نيت عنده يبانوا لنا لا ميم اوريجين. Alors bien sûr, pour calculer la somme ou bien pour déterminer la somme, il nous faut une translation. Soit je translate le premier vecteur, soit je translate le deuxième. Translation هي إزاحة bien sûr. خاصني ندير إزاحة واحدة. إذا هذا le vecteur عندي الاختيار. إلا جبتيه لهنايا tu utilises la relation de Charles. D'accord? Tu utilises la relation de Charles. Donc la somme ديالهم بتكون هي هذه le vecteur اللي غيكون بخط متقطع. Voilà. D'accord. هذه دونك جبناها لهنا دونك هذا لو فيكتور راه قلت لكم قبيله بان لو فيكتور شي حاجه اللي فيكتيف. دونك سي سي لونيك اوبجي اللي في المات اللي في لا جيومتري سي لونيك اوبجي presque l'unique objet les si on le déplace par une translation il ne change pas. يعني هاد U هي هاد U. Une droite, c'est pas une chose fictive, c'est une chose réelle, c'est un objet réel. Une droite, si je la déplace, ما كتبقاش la même. هذه D, donc هذه ولات عندي D prime. Une droite, c'est un ensemble de points infinis, alignés, pardon. D'accord. Le segment كذلك القطعة إلا حركتها بترانسلاسيون ولكن le vecteur non. Alors هذه la première méthode donc لاحظوا معايا donc هذه هي la somme ديالهم donc غادي نسمي هذه donc هذا le vecteur somme كيتسمى. لا دوزيام ميثود هي اش بلاصه ما نجيب هذا الطرف هذا الاصل في الطرف هنايا
غادي نجيب هاد او هنا، لاحظوا معايا غادي نجيبها هنا. داكوغ، دونك ولاو عندي دابا هاد او ها هي اللي كانت هنا جبتها لهنا. دونك ولا عندي لا سوم ديال هاد الجوج عندهم لا ميم اوريجين. دونك هنا جوتيليز لا ريغل دو باراليلوغرام. كنكمل متوازي الله وكناخذ لا دياغونال. دونك جوست لي فيكتور تيكونوا خارجين من لا ميم اوريجين، لا سوم ديالهم كتكون خارجه من الوسط. وباش نتراسيها جو دوا تراسي فوالا، جو دوا كومبليتي داك لو باراليلوغرام باش نلقى داك لو فيكتور. دونك باردون لا سوم ديالهم بتكون هي هادي اكزاكتومون. داكوغ مزيان. هادشي راه كيتستعمل بزاف في لوبتيك. لوبتيك في اي حاجه كتستعمل لي فيكتور. بحال في لوبتيك كيستعملوا دوك لي رايون سولي، لي رايون كي باردون كيمثلوهم سو فورم دو فيكتور. وباش يحددوا مثلا لا سوم ديال دو رايون فوقاش مثلا المسار ديال واحد لي دو رايون او لا واحد لو رايون كيستعملوا لي فيكتور. فوالا هاد الشيء تبا نصيفط لكم دي فيديو الا بغيتو، الا كنتم مهتمين بهاد المسائل ديال التطبيقات، دي فيديو نشوف نقلب عليهم. المهم انا كنهضر معكم يعني من دوك لا فورماسيون ديالي، يعني لا فورماسيون يونيفرسيتير ديالي اللي قريت في التطبيقات ديال الرياضيات. الوغ رجع اسمحوا لي فكم نرجع دابا لا سوم راه عارفينها. هنا لا ديفينيسيون ديال ان نومبر فوا ان فيكتور k فوا u صافي. سي تري سامبل. k فوا u راه عرفتوها كيكون لو ميم لا ميم ديريكسيون، ولكن لو سونس على حساب لو سين دو k. الا كان k نيجاتيف كيتقلب ها u ها الفا u، ها الفا u هنايا في لو كا ديال الفا بوزيتيف. فوالا وداك لا نورم راه كتضرب في لا فالور ابسولو ديال الفا. هنا لي زوبيراسيون ولا لي بروبريتي ديال دونك النشر والتعميل اللي كتعرفهم ديال لي فيكتور. هادشي راه ضبطوه في الكالكول فيكتوريال. داكوغ. دونك اللي مهم عندنا حنا هو لابليكاسيون. داكوغ. لابليكاسيون هي اللي بغيت ندوز ليها دابا. يلا يعني انا بخلاصه راه قلت لكم انا في الاول درت واحد لا فراز ها هي en étant نمدد en étant la notion de vecteur dans le plan à l'espace، يعني نمددها صافي. فوالا اذا ندوزو الله يرضي عليكم، ندوزو بالنسبه لي زيكزامبل. ناخذ هذا ليكزامبل هذا. Dans la figure ci-contre, ABCD est un cube. هذا c'est un cube. J'espère يكون يبان لكم في الشاشه. بغينا نحددوا يعني اورالمون. يلا نحددوا لا سوم ديال لي فيكتور AB بلس سي جي. AB بلس نزيد نكبر فوالا باش تبان لكم اكثر ما يمكن. باردون. AB plus CG, BF plus AH, et ainsi de suite. On a nos trois vecteurs. Et voilà, construire les points M et P tels que. راه كاين مازال عندنا دونك عندنا دي كيسيون. نبداو بدايه بلا كيسيون الاولى. يلا على بركه الله. نخلي لكم واحد لو مومون انكم تحاولوا تحددوا لا سوم اي اورالمون ا بي بلس سي جي. يلا نبداو نشوفوا جالاكسي وهجر. انا جاي لكم. وي يلا استاذ وي بالي ممكن مثلا ا بي كتساوي جي اش، حسن جدا تري بيان. وغادي نديرو سي جي بلس جي اش هي سي اش. Bravo, très bien. مزيان. إذا on cherche un vecteur اللي égal à B واللي يكون فيه G مثلا في l'origine ولا في l'extrémité مثلا. إذا AB قلتي لي هي اش؟ هي جي اش. جي اش هي اش جي. جي اش جي. هي وغادي ندير ديك الساعه سي جي بلس جي اش وتعطينا سي اش. لا ولكن بال اش جي لا، راه هادو راه ما عندهمش AB. بلاتي AB بلس سي جي. ا بي بلس سي جي. غادي يكون عندهم ما غيكونش عندهم لا ميم اوريجين. ناخذ سي دي يعني اش سي دي. سي دي مثلا. اي سي دي ولا جي اش نيت. جي اش. هاجر لي دو سون كوريكت. وي هاجر tu as levé la main قبيله. نشوفوا فدوى جدي. هاجر كنتي رافعه صباك. وي فدوى بقى معنا بزيم. نعم. AB est égal à DC. A B est égal DC. اييه
Oui. DC plus CG est égal à DG. DC حسن جدا. إذا AB هي DC و DC plus CG هي DG. برافو عليكم. تري تري بيان. دونك بلاتي راه هاد ليكزومبل راه مصحح. قيدي هاد لا ريبونس. قلتي لي هي DC هي DG. Oui. D'accord, très bien. واحد القضيه راه نقدروا نلقاو بان اوتر ترانسفورماسيون ولا اون اوتر سبستيتيوشن يعني تعويض اخر دي جي نقدروا نلقاو بلاصتها ا اف مثلا ا اف بجوجهم صحاح Oui. حتى دي دو فيكتور ايغو. تري بيان تري بيان. هاجر السلام عليكم. مسيو داكشي اللي كنت بغيت نقول كنت مزيان. غنلعب سي جي كتساوي بي اف. بي اف دونك بتلقاي ا اف. اذا اللي لقى وي. ا اف ولا لقى دي جي راه بجوجهم الاجوبه صحاح. تري بيان. ندوزو للسؤال بقي معايا يلا ولا نفكروا شي شويه. انا المهم انا خليت لكم الميكرو اللي بغى يهضر. واخا. يلا بي اف بلس اش جي. بي اف بلس اش جي. بي اف اش جي عندها كتساوي او اف. اش جي كتساوي او اف. اييه دونك نديرو بي اف بلس اف او هي بي او. ولا وركز معايا. يا قلتي لي اش جي هي او اف علاش ولات اف او؟ او اف ماشي اف او. هاكاك ساهي. هيا ادخل معنا في النقاش. بي اف بلس اش جي. مسيو اش جي غادي كتساوي هي او اف. اش جي هي او اف وي. من بعد غادي نديرو بي اف موان او اف. ولكن هنا منين جا داك الموان؟ منين ما عندناش موان بلس استاذ اللي قلبتها موان اف او. قلبتها اف او. ولكن ما غاديش اف او ما غاديش تعطيك لا غولاسيون دو شار. حيت لا غولاسيون دو شار ما خصهاش تكون موان ستكون بلس. صافي فهمتي؟ دونك اتونسيون لا غولاسيون دو شار ما فيهاش موان. بقى ماشي مشكل بالعكس حنا مزيان النقاش يكون زوين. يلا يسرى. مسيو ماشي دي جي. شكون هي اللي دي جي؟ ما عرفتش انا. عطينا الريزونمون من الاول نتبع معك. نو نو لو زعما الريزولتا دي جي لا. وما عرفتش بيني وبينك ما عرفتش. انا بغي بي اف على دي اش. بي بلاتي بي اف بي تيغال دي اش. دي اش. هي والدي اش بلس اش جي هي دي جي. دي جي. وي. حسن جدا. très bien بلاتي. هاجر كوثر من جوجة. وي تبعتوا معنا مزيانه يسرى مزيان. اذا عاودي عافاك باش يسمعوك الاخرين. قلتي لي بي اف هي دي اش وهنا تولي عندي دي اش زائد اش جي هي دي جي. مسيو نقدروا نقول اف او. هي دي بلاتي الا كانت دي جي لا غيكون هي ا اف. اف ا اف حيت غناخدو بي اف و او اف. وي. مسيو ممكن نلقاوها ا اف بطريقه اخرى. يسرى واش ديزاكتيفيتي عندك لو سون بلاتي؟ خوله وي خوله. وي مسيو صافي هاو دقي. وي هاو مسيو. دقي. نعم مسيو ممكن نلقاوها ا اف بطريقه اخرى. اي ممكن. نديرو بي اف بلس هذيك اش جي نعوضوها ب او اف. تري بيان. وبتبقى لينا بلاتي بتبقى لينا بي اف بلس او اف. بي اف بلس او اف. غادي نكملوا الباراليلوغرام وتعطينا ا اف. تري بيان برافو حسن جدا. يلا دوزو الاخرى هذه حقرنا عليها بزاف. عافاكم قيدوا الجواب ديالها. يا قلنا ا اف ولا قلنا دي جي تي راه بحال واقيلا. راه بحال الاولى ياكو. وي. يلا ندوزو الثانيه. كيلكان كون مسيو وي. عندنا او اش و سي بي. غنديرو سي بي هي ا او. اش و بي سي نورمالمون لا. وغتكون عندنا ا سي بي. اش هي سي تيقال بي. ا. سي بي قلتي لي هي ا او. نو هي ا او. لا سي بي ماشي ا او.
Oui, C'est c'est le même sens. هي دي ا oui, oui. دي ا ها ا هي راه هي د لاغيت اللي واقفه بلاتي او اش Monsieur H هي égal à H BC هي جي ولكن H. ما تنساش أدخل هنا بي بلاتي شكون أدخل هنا تيهضر بي يسرى وي وي قلت يسرى لك مسيو H égal à BC ولكن في الآخر يخرج لنا بي دوك لو فيكتور نول ما قيله ماشي هي حسن جدا عندنا او اش غتساوي لنا ا دي و ا دي كتساوي لنا بي سي اذا او اش كتساوي بي سي تري بيان وي ولازمنا ولو بي سي فيكتور على نول سي بي هي بفيكتور نول تري بيان ياك وي فهمتوها وي الاخرين ياك وي. فهمتوها وي وي داكوغ انا نطلق لكم الصوت كاملين فدوى شيماء Monsieur, وي monsieur, معك فدوى وي monsieur, شيماء monsieur, s'il vous plaît, بالنسبة ل EH plus CB هي كيف قالت يسار أنا بنقولها بطريقة أخرى. هي بالنسبة ل CB égale à HE, مهم. CB égale à HE. هي Donc EH de EH plus HE غتعطينا هي EE هي فيكتور نول. très bien donc Oui. il n'existe pas une seule méthode راه كاين بزاف ديال الميثود ممكن نلقاوهم حسن جدا très bien très bien bravo الاخرى ندوزو يا نقيدوا هذا لو فيكتور نول باش نشوفوا لا كوريكسيون ا بي بلس ا او بلس اف جي ا بي بلس ا او بلس اف جي Monsieur AB plus AE est égal à AF donc AF plus بلاتي G égale à G ا بي حسن جدا هي ا اجي جي اذا لان هذا باراليلوغرام غيعطينا ا او زدتي على ا بي بيعطينا ا اف égale à AF و ا اف بلس اف جي بيعطينا ا جي وي تري بيان دونك لا سوم ديال الثلاثه هي ا جي يلا زيدوا الاخرين هادو BF plus BA est égal à BE فين ou هي BE plus EH est égal à DE plus BH EH égale à PH. بي اف بلس بي ا plus BA اذا PA هي égale à بي او BE فهاد لا فاس لاتيرال اللي على اليمين Oui, وي oui. وي بي او بلس بلس او اش هي EH بي اش هي بي اش حسن جدا تري بيان مزيان دونك هادي نعاود نذكروا شحال قلتوا لي في الاخر بي اش ياك بي اش PH. وي سي بي بون اش يلا اخر وحده باش ندوزو الله يرضي عليكم ا بي بلس جي اف بلس دي اش AB est égal à EF هي اف اف بلس جي اف ماشي GF. يلا il faut juste هي chercher la bonne BP. combinaison جي اف هانتوما GF. شوفوا هي اسمحوا لي CB. علاش كي درتي ليها ماشي نعطيكم واحد لاستيوس هانتوما شوفوا هاد لي AB est égal à HB اسمحوا لي نقول لكم واحد القضيه هاد لو فيكتور اللي عندكم حاولوا ترانسلاتيوهم لون فاس لا فاس وحده اللي عندكم فاس وحده تخدموا عليها نديرو GF تساوي CB مثلا جي اف سي بي اي و DH فين هي دي اش GC. دونك لا وي ندخل ممكن نقولوا AB هي هي DC اي و GF واش كتكتبوا هادشي اللي عندكم كتكتبوا هادشي هي CB. بلاتي واش كتكتبوا هادشي اللي عندكم Oui, oui, يلا monsieur. بلاتي اها مسيو نعم ما عرفتش قطعت شي حد لا هضروا Non, non. الا كانت عندنا ا بي بلس ا اش تخرج لنا هي ا جي بلاتي ا بي هي اش بلس قلتي لي ا اش ا بي بلس ا اش هي ا جي حسن صحيح دونك هي هذه كتخرج لنا ا جي مسيو الا بديتها من الاول يلا عوض جي اف بالدي ا جي اف بالدي ا صحيح والدي ا بتكون زائد هي والدي اش هي Oui. تعطينا زائد الدي اش بتعطينا الدي او دي او دي او لا دونك ما غاديش ما تخرج يكونوش لا ما تخرج relation. هو نحاولوا دعاء نشوفوا دعاء حمامي وملك نطلق لكم الاوديو تاع نتوما يلا ميرسي نشوفوا دعاء وملك جو بونس وي راه كاع
ماتخ نخليو دي او غادي تولي عندنا ا بي زائد دي او وحنا ا بي هي اف او لا هي او اف اب هي او اف اها او اف يعني الا درنا او اف زائد دي او هي دي اف دي اف دي اف دي اف حسن جدا ولا ياك. نقدر نخدموا مزيان بديك دونك السي تعاونتوا عليها بي كاملين ممكن بلاتي شوفوا الصحي حفصه الصحي وي حفصي وي فازي شكون قال لي مسيو انا يسرى يسرى يلا قلت لك ما سمعتش مزيان شنو قالت احمامي حمامي عاود عافاك لو ريزونمون الله يرضي عليك من الاول قلنا قبيله ا بي ا بي زائد اش او زائد دي اش غتعطينا ا دابا بي اسمحي زائد لي اذا الجي اف عوضناها بالجي اف عوضناها باش او صافي عوضوها باش او سي بي بلاتي و ا بي ب او اف بلاتي باردون و ا بي ب او اف يلا قلنا ا بي بلس ما عرفتش كيبان لكم الكتابه اللي كنكتب دابا نو وي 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 كتبان اذا قلنا بان ا بي بنخليوها ا بي وبان الجي اف هاد الجي اف هي اش او تولي اش او مزيان والدي اش اش او دي اش بينا نخليوها وي زائد إلا مسيو هي جمعنا او اف نعم بنتي غتولي دي او خليوها باش تولي دي او خليوها باش تولي دي او نو دونك بتولي ا بي زائد دي او دونك il ne faut juste ودي او نعوضوها ب او اف دي دي او هي او اف نو ممكن على فكره ماشي تهبط شويه ابي هي او اف بلاتي شنو هي الدي او اش كتساوي الدي او دي او لا ماشي بغيت نقول ابي هي بلاتي شوف ناري ما شكون هذا اللي طلق حل الباب بلاتي يلا جو في اكتيفي ملك باش يكون شويه النظام داكوغ هاجر وي هاجر tu lèves la main وي هاجر انت اللي كنتي كتهضري معايا مسيو قلت بلي ابي عوضها ب او اف بي عاودتها ب او اف ولكن واش عندك لو دروا بنتي بي او اف tu as le droit exactement اذا بي بنعوضها ب او اف زائد دي او اذا الا جمعنا هادو عندنا او هنايا وعندنا او هنا دونك بتولي هي دي اف في الاخر واش هي اللي لقينا نشوف هي اللي لقينا قبيله دونك فهمتوها نعاودها اذا ا بي بلس جي اف بلس دي اش هاد جي اف عوضناها با او ودي اش خليناها هادو لا صوم ديالهم هي دي او لان هذا ماشي او اش او هذه راه اش او لا الصوم ديالهم هي دي او بلس ا بي صافي هذه عوضناها في فينالمون ب او اف زائد دي او تبقى لنا هي دي اف في لافان صافي très bien merci هاجر merci beaucoup جو فوز ان بري merci on avance يلا on avance ارجعوا شويه نشوفوا هما لي ريبونس جيسبر يكونوا كيبانوا لكم هنا دايرين ا بي هنا ا اف دونك هذه ا بي بلس سي جي سي بي اف سي جي سي بي اف داكوغ سي بي اف دونك عوضنا لا غولاسيون دو شال هي تختزلات هذا لا فيكتور نول اكزاكتومون هذه كامله بتعطينا ا جي فين هي لا ديرنيير هي هذه ا بي بلس اكزاكتومون داكشي اللي خدمنا دي ا بلس ا او هي ا بي بلس المهم هذا لو فيشي هذا راه غيكون عندكم داكوغ راه كاين عندكم كامل ان شاء الله باش تشوفوا لا كوريكسيون ديالو بالنسبه لو دوزيام اكزرسيس اش فيه جوست لا ريبريزونطاسيون construire le point M
il faut savoir construire un point avec une relation vectorielle. بحال هنا AM égale à 1 demi AB. Donc M ريكون هو le milieu ديال AB. Et de même pour l'autre. D'accord, PC plus CD. هذه محتاجين أننا نديفلوبيوها، محتاجين la relation de Chasles. إذا qu'est-ce qu'il faut retenir? Attention, pour représenter un point, أشنو غادي خصنا؟ غادي خصنا دائما أننا نلقاو مثلا بغيت نغوبريزونتي M. D'accord, donc il te faut une relation vectorielle اللي يكون فيها un vecteur égale alpha un autre vecteur. Ou bien المهم pardon يكون عندنا مثلا un vecteur connu اللي هو غنسميه U. D'accord, وهنا هذا الفيكتور هذا يكون فيه واحد لو بوين اللي فيه اللي هو لوريجين يكون معروف connu un point connu. D'accord, وهذا لو M هذا يكون في l'extrémité. مثلا بغيت كونستروي M donc مثلا بحال هادي on peut AM égale à 3 à مثلا 3U. Maintenant, je peux construire le M. احتاجي معلومة وهذه معلومة. يعني تكون هذا لو بوين هو الوحيد اللي انكونو. ولكن إلا عندك بحال هذه AM égale 3 C أو لا BM. بغينا نكونستروي لو بوين M. Tu peux pas. Directement non. إذا خصنا ندير à l'aide de la relation de Chasles, je dois transformer هذه تولي عندي بحال هاد l'égalité. Donc ما يبقاش عندي juste les M. Deux fois le point inconnu. D'accord, هذه هي donc la stratégie باش كنرسموا باش كنديروا un point. Alors ان شاء الله شوف الله يرضي عليكم هذا c'est un exercice à faire la semaine prochaine. السيمانه القادمه ان شاء الله c'est un exercice d'application. D'accord, donc ABCD est un prisme à base triangulaire. لاحظوا ماشي بالضروره متعامدين. دونك هادو دونك الاوجه الجانبيه ديالو عباره عن متوازي اضلاع. بغينا لي جوست دونك كالكولي لا somme دي فيكتور اكسيتيرا سي تري فاسيل. دونك راه ساهل زوينه يعني هذا التمرين سواء بي سي دي ان تيتراهيدر انا عطيتك دي انفورماسيون. داكور, دونك هذا بور لا سيونس الجايه ان شاء الله. Alors, en ce qui concerne maintenant les vecteurs collinaires, ندوزو دابا الفيكتور كولينير. فيكتور كولينير. دونك حنا شنو شفنا في هذه الفقره الاولى ريكابيتولون شفنا لا ديفينيسيون ديال الفيكتور وشفنا لا somme de deux vecteurs. Comment construire la somme, comment construire k fois un vecteur. يلا ندوز دابا la deuxième activité c'est vecteur collinaire. La notion de vecteur collinaire. Alors هذه تمهيد la définition ديال droite. بحال بغينا نعاودوا داك لا ديفينيسيون فيكتوريال ديال droite. Donc, اولا vecteur collinaire, deux vecteurs sont collinaires, non nuls bien sûr, voilà, non nuls, sont collinaires. Le vecteur nul n'a pas de direction. Le vecteur nul n'a pas de direction. Pour parler de direction, il faut que le vecteur soit non nul. Si seulement s'ils ont la même direction, يعني حاملهما متوازيان، كنتو كتقولوا متجهتين مستقيميتين إذا وفقط إذا كان حاملهما متوازيان. يعني إلا كان هما نفس الاتجاه، هذا هو المعنى ديال كولينير. دونك تنقولوا بوين الينيي وتنقولوا دي فيكتور كولينير. Alors propriété pour montrer d'abord la définition, ولكن باش تبين un vecteur collinaire dans la même direction, c'est très difficile. Donc comment on prouve en pratique, on utilise cette propriété. Et il y a la suivante. Alors, deux vecteurs de l'espace sont dits collinaires si l'un est le produit de l'autre par un réel. C'est-à-dire UV collinaire il a كان U كيساوي K fois V ولا V كتساوي K fois U بحال بحال. راه هادو ايكيفالونت. علاش؟ لان الا كان عندك U كتساوي K V تقدر تقسم على واحد على K. داكور اكسيتيرا. جو سوبوز بان بيان سور نون نول، يعني هاد K بعدا راه غادي يكون هنا K R étoile هنا لان راه قلنا نون نول. Équivalent à dire que U et V ont la même direction. Le cas ديال nul, ils ont traité le cas بوحدو. Si K égale à 0, les deux vecteurs sont nuls, ou le vecteur nul est collinaire avec tous les vecteurs. Donc l'égalité de la relation reste valable quel que soit K. R. كتكون K في R. Après, Inch'Allah, في الدرس أو في الجزء الأخير في هذه السنة هذه غادي نستعملوا هذه بالنسبة لي كوردوني. غادي نوليو بلي كوردوني نبينوا لا كولينياريتي. D'accord.
Voilà. Maintenant, la définition vectorielle ديال une droite. Alors. كما شرحت لكم هذا الشيء هذه السنة, je pense qu'on a vu la définition vectorielle. غادي تكون هي فقط إعادة. Alors, même à définir une droite, définir un ensemble, c'est donner des conditions pour le représenter. يعني شي حاجة اللي كتعرف لنا ديك la droite. Alors, combien de façons il y a pour définir une droite? Il y a 3 façons pour définir une droite. D'accord? Il faut fournir chaque fois 2 informations. Soit atteindre pardon 2 points distincts, يعني يكونوا différents. D'accord? Maintenant, point A et point B. Alors, par 2 points, il va passer seulement une unique droite. Soit atteindre un point, mais un point n'est pas suffisant. Par un point, il passe une infinité de droites. D'accord? Un point est quoi? Un point est un vecteur directeur. Il y a un vecteur directeur. يعني غادي نعطيك un point ونقول لك راه le vecteur, même un vecteur directeur, le vecteur directeur, c'est le vecteur qui dirige la droite. La droite كتكون parallèle le support ديالها, الحامل ديال هذا الفيكتور. Donc voilà, donc il y a une unique droite, une seule droite اللي كتحقق لي هادشي. إذن هذه c'est une manière de définir. Ou bien un point et un vecteur normal. هذا هو الجديد اللي درنا هذه السنة هذه في الدرس ديال البرودوي سكالير. D'accord, ولكن حنا on va le laisser يعني après ماشي دابا, يعني تنوصلوا لي كوردوني. دابا غنخدموا جوست بهاد لا دوزيام ديفينيسيون. هذه درتوها في الكوليج, هذه درناها في الثانوي, وكذلك هذه في الجدع, وهذه اولى بكالوريا. اذا فيكتور نورمال يعني نعطيك ان بوين ونقول لك راه لو فيكتور ان est un vecteur normal qui lui est normal. دونك كاين اون يونيك دروات تكون هي هذه باش ترسمها بحيث يكون الحامل عمودي. فوالا. اذا هذا هو اللي اش كنقصد بلا ديفينيسيون فيكتوريال دون دروات. كنقصد بها ça veut dire je travaille avec la deuxième définition. D'accord. Oui يسرا. وي يسرا. بغيتي نقول لك ياك ما كترسم ولا شي حاجه حيت حنايا انا بعدا ما كنشوفش. داكور. راك فريمون راه كنرسم فريمون وي. دابا غيبان لكم دابا مزيان. صافي. داكور. دونك كيبان لكم دو بوين. Un point, مزيان مني ذكرتيني, الله يرضي عليك, شكرا. Un point et un vecteur directeur et un point et un vecteur normal. Donc كاينين 3 méthodes pour définir une droite. حنا غادي نخدموا بهاد الوسطانيه اللي هي un point et un vecteur directeur. D'accord. يلا غادي نرجع la définition. Soit appartenant l'ensemble des points دي la définition vectorielle كيقول لك الا عندنا واحد لو بوين A وعندنا واحد لو فيكتور U. إلا خدينا l'ensemble des points M باش يكون AM collinéaire مع collinéaire avec U. دونك شكون هو هذا لو بوين؟ إلا نوضت شي واحد وقلت له مثلا عافاك رسم لي شي بوين بحيث يكون AM collinéaire. collinéaire ça veut dire يكون الحاملة متوازيين. كاين اللي غيرسم لي M هنا, كاين اللي غيرسمها هنا, كاين اللي غيرسمها هنا. غادي يحاول يقادها باش تكون parallèle. Donc finalement l'ensemble des points va créer quoi? Va créer une droite. D'accord. وهذيك لا droite هذيك هي c'est la droite اللي كنرمزوا لها DAU, وكنقولوا la droite qui passe par A qui est dirigée par U. Donc هذا هو التعريف المتجهي للمستقيم, la définition vectorielle. L'ensemble ou la droite c'est l'ensemble des points M tel que AM est collinéaire avec U. هذا هو التعريف. دونك كنكتبوا بحال هكا DAU بحال l'ensemble, بحال الدومين اللي كنكتبوا الدومين كنقولوا l'ensemble des points M appartenant au plan, le plan كنرمزوا ليه P, tel que quoi? Tel que il existe un cas appartenant à R. تنكتب رياضيا le fait qu'ils sont collinéaires, tel que AM est égal KU. Voilà. Donc هذه la condition. Donc après cela je كندير les conditions, هذا les éléments ديال هذا l'ensemble وهادو les conditions على هذاك les éléments. دونك هي بلاصه ما نكتبها ادبيا كتبتها رياضيا. كتبت يوجد كا, عقلتوا على هذا, il existe كنا درنا كونتيفيكاتور, يوجد كا بحيث AM كتساوي KU. دونك هذه هي الكتابه الرياضيه او التعريف المتجهي ديال المستقيم. D'accord. Voilà. Des conséquences. Si ABC sont alignés, évidemment, si ABC sont alignés, باش نبينوهم يكفي نبين بان deux
يعني دو فيكتور A B A C sont collinéaires. لاحظوا هادشي تقريبا راه كيتعاود بحال داكشي اللي قريتو في لو بلان. داكور. الجديد او الحاجه اللي بتكون شويه جديده هو ان لو ترافاي غيكون في لي سوليد ولا في ليسباس، غيكون في 3 ديمونسيون. داكور. هنا نقدروا نكونوا ما مولفينش في الخدمه ولا في ديمونستراسيون، ولكن راه سي لا ميم شوز، كيبقى كلشي فالابل. Dire que les vecteurs sont collinaires, ça veut dire donc, etc. Ça signifie que les droites sont parallèles. إذا la collinéarité كتعطيني l'alignement des points وكتعطيني حتى البارالlélisme ديال les droites. La relation de Chal ainsi que toutes les propriétés du théorème géométrique s'appliquent aussi dans tous les plans de l'espace. Yani on peut appliquer la relation de Chal et tout. Donc tout est valable pour nous. D'accord. Donc هنا ما عندناش إشكال. Voilà. Passons maintenant à un exemple dont la figure c'est dessous, là c'est contre. Donc comme j'ai question, واش واضح هادشي اللي هضرت عليه لحد الآن؟ سي بون. جو بونس راه سي كلير، لأن كاع داكشي ما كاينش شي جديد بالنسبة لينا، بالنسبة يعني كاع الخدمة اللي خدمنا راه دونك ما كاينش شي جديد. Alors, on passe maintenant à l'exemple. Donc, aux exemples, pardon. Dans la figure ci-contre, ABCD est un tétraèdre. Voilà. I, le milieu de BG, et ainsi de suite. أنا غادي ندوز معكم واحد شوية، غادي ندير معكم بالنسبة باردون، غادي نحل جوجيبرا. راه كاين فيه حتى هو دونك هاد لي فيغور ديال ليسباس. داكوغ. لاحظوا معايا هاد لو دي هذا سي ان دي ماجوسكول. هانتوما دي يعني la droite passant par C est parallèle ou là est dirigée par le vecteur. Donc هادي سي D majuscule. مكتوبه بالخط العثماني واقيلا، انا درت تيشبه الخط العثماني. الوغ جيسبر يكون كيبان لكم دابا جوجيبرا بلاتي. ها هو راه درتو دابا في داكوغ. j'ai oublié de désactiver les annotations. C'est bon. D'accord. بالنسبه للجوجيبرا دونك كاين واحد ها هي افيشاج غادي ديرو دونك graphique 3D. شتا افيشاج graphique 3D. Et vous attendez راه هو غيبان لكم. فوالا. ملي غيكون هاد لافيشاج دونك جو في فيرمي هاد دو دي ما عندي ما ندير بها. واش كيبان لكم؟ كيبان لكم بالنسبه للجوجيبرا كيبان مزيان؟ كيبان لكم مزيان؟ وي تري بيان. الوغ دابا جوجيبرا باغ ديفو كيكونوا فيه لي زاكس. دونك هذا لو روبير لاحظوا معايا ومزيان راه سي تري بيان. شتي غينفعنا مزيان هاد لوتي هذا انفورماتيك. فوالا باش يسهل لنا المأمورية وتيكون فيه واحد لو بلان. راه اون بو سو ديباراسي من هاد لي بلان. دونك ها هو بلان نقدروا نحيدوه من بعد، نقدروا كاع نحيدو نديرو اون غري باش نمثلو، نقدروا نحيدو لي زاكس كاع ونقدروا نردوا كلشي. يلاه غنحيد الكغي ونرد لو بلان. داكوغ. دونك مثلا بغيت تيترايدر دونك غادي نمشي لهنايا. ها هما دونك في لي فيغور كاينه بيراميد، بريزم، بيراميد، le cône, donc ها هو tétraèdre ou le cube. D'accord. Maintenant بغيت ندير tétraèdre, je définis donc un clique dans un plan optionnel puis sur deux points. إذا je clique على هذا le plan وغادي ندير deux points مثلا. داروا بالمقلوب. D'accord. alors غادي ندير هكا مثلا etc. فوالا دونك شتو تيترايدر كي تيكون داير تيكون عباره عن هرم اللي تيكون فيه ثلاثه ديال لي كوتي ديال لي فاس ديالو تيكونوا دي تريونغل. هذا هو تيترايدر تيتسمى صافي. كاينه لا سفير حتى هي دايرين لها حيز بوحدها. لي بلون سيميتريك، بلون ترانسلاسيون، روتاسيون، اوموتيسي. راه جوجيبرا كيدير حتى دوك لي روتاسيون، دوك لي شنو نقولوا لهم حنايا لي ترانسفورماسيون اللي قريناهم. هادو راه لي ترانسفورماسيون كاملين. سيميتري بلان، اكسيال، واش فراسكم كاينه سيميتري بلان وما كنقراوهاش حنايا مالوغوزمون. سيميتري بارابور ان بلان بحال لاكس، بحال التماثل المحوري كتكون متماثله بالنسبه لواحد لو بلان. داكوغ. واش فراسكم كاين واحد لو بلان كيتسمى بلان ميدياتور.
بحال لا ميدياتريس تيكون بلون كيكون هو المستوى تيكون واسط تيقطع تيكون مستوى كامل دايز من الوسط ديال شي قطعه